السلام عليكم. فين ما كنتو نتمنىكم تكونوا بألف خير. قبل ما نبدا الفيديو ديالي اليوم وقصتي اليوم، بغيت نشكركم كاملين على التشجيعات اللي شجعتوني وعلى لي كومونتير اللي خليتوا لي وعلى التفاعل ديالكم مع الفيديو الاول اللي حطيت. شكرا بزاف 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 فين ما كنتو، خارج المغرب وخا داخل المغرب. شكرا بزاف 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 والله. لي زونكوراجمون ديالكم عطاوني القوه والشجاعه باش نزيد نكمل. قد ما شكرتكم ما غاداش نوفي. شكرا بزاف، ونتسناكم تخليو لي كومونتير ديالكم في تحت الفيديو. ما تنساوش نساليو لا فيديو اليوم. ابونيفو الا كنتو مازال ما تابوناوش. الناس بزاف باقي ما تعرفوش كيفاش يتابوناو، راه كاين لو بوطون ديال ابوني. شكرا بزاف، ونبداو على بركه الله. كيف ما وعدتكم في الفيديو الاول، اليوم غادي ندويو على كيفاش عرفت انني مريضه مرض السرطان. كلشي بدا عندي في شهر ماي 2019. بديت نحس ما شي حاجه تصدرني فات، شي حاجه مديرونجيني تحت الابط ديالي. نجي نقلب ما كاين لا حبه لا حتى شي حاجه. نجي نقلب مع المرايه بيدي بالمرايه ما كاين حتى شي حاجه. من بعد ما كانش الفرق بزاف ديال الوقت، تنغسل تنحس بشي حاجه قاصحه عندي في الثدي ديالي اليمين. قلت يمكن كومباريت مع الثدي الاخر جاني ما عرفتش كيفاش نقلب. قلت يمكن عادي باسكو يلا كي كنت ولدي يلا كي رضعتو عامين كامله. قلت يمكن تيقولك حليب. لا المهم غمضت عينيا. المره الثانيه اللي غندير لها دوش عاوتاني تنقيس صافي طلعت معايا واحد السخانه. تنحس براسي راه كاينه شي حاجه اللي ماشي هي ديك لا ماس كبيره بزاف اللي كان خاصني نعرف شنو هي. دونك هذيك النهار كنا نعاود ديال الفطور كان رمضان. شفت مع بابي سور وريتها قالت لي لا راه عادي، ولكن راه انايا كان عندي بريسك نفس المشكل، ولكن خاصك تشوفي الطبيب. شفت مع اختي الصغيره حتى هي تخلعت، قالت لي واش جالسه بحال هكا؟ قلت لها لا غنمشي نشوف الطبيب. فعلا شفت مع الاخت ديالي ساكنه معايا في نفس المدينه، عطاتني ان كونتاكت. شفت مع لي كوليك ديالها، عطاتني ان كونتاكت ديال واحد الدكتور سور كازا. مشيت دابا بالتلفه بالخلعه والتلفه وهذا ما رديتش البال، ما قلبش على الطبيب شكون هو ولا شنو سيدير. توقفني الطاكسي هز راسي في الفوق، بان لي طبيبه جراحه، وانا في راسي رانا غادي عندها جينيكو. دخلت عند الطبيبه قلت لها صحابي اش جيكو. قالت لي باقي الناس متخلفين الا كان المشكل ديال لو سان تيمشيو عندها جينيكو. ما فهمتش ديك الساعات، ما مستوعب حتى شي حاجه. المهم هي تقلبني وما كانش اليز. تقلبني وما عجبها حالي. عطاتني ندير الماموغرافي. لا قلت لك كنت مشيت درت الماموغرافي ديك الليله. بعدا كاين انا في راسي انايا صافي رانا عندي صافي ما دخلتها لراسي. لا قلت لي مشيت درت الماموغرافي. انا تندير الماموغرافي وصافي في راسي صافي رانا عندي المرض. الدموع هابطين ويقول لي الانفيرميير علاش تبكي. قلت لها ولدي باقي صغير. قالت لي ما تفكريش دابا في ولدك، فكري في راسك. ما ولدك غيعيش دابا، خصك تفكري في راسك. ايفيكتيفمون كانت بحال الكلمه اللي زعزعتني شويه. المهم دات لي السيده الماموغرافي
وجات الوقيته غادي تقول لي ليكوغرافي ما مير اللي هي بحال ليكوغرافي اللي تيديروا المراه الكرش ديالها ولا تيديروها للثدي. الدكتور تيقلب ويعاود يقلب تيقول لي مدام ما عندك حتى شي حاجه، تيقلب ويعاود تيقول لي ما عندك حتى شي حاجه، وغنبسطها لك بحال الصوفه انت تجمع في المخده تتكلكم انت هادشي اللي طرا لك هنايا. راه واحد الكتله عندك اللي غادا نكونتروليوها ان شاء الله كل 3 ولا 4 ديال الشهور. ايفيكتيفمون هزيت طلبتو حيت كان حتى لا غد لي عطا عطاني لو رابور، طلبتو قلت له بعدك السر ما بقيتش قاده نبات ديال اخرى وانا ما عارفه شنو كاين. قلت له تعطيني الرابور اللي سيتي كان رمضان وكل مخربقه، تعطيني الرابور اليوم بغيت ندير الدبابه. ايفيكتيفمون هزينا تنجري ودينا الدبابه من المحمديه دينا لكازا. دخلتني صال داتونت، ماشي من صال داتونت الثانيه، حيت ديجا مدخله ان كليون البيرو عندها بلا باسيون بلوتو. هزات الرابور هكا تشوف فيه تقول لي فاصون الا كان الدكتور اذا كان الراديولوج ساتيسفي انا ما عجبنيش هادشي. شنو خصني ندير؟ قالت لي لا ما غاديش تعطيني شي دواء تعطيني. قالت لي انا ما عندي ما نعطيك. تو شنو الحل؟ قالت لي هو قالك يفو اتوندغ 3 4 نتسناو. ما تعطيني لا كريم ولا كومبريمي. قالت لي شنو نعطيك شي حاجه تهز كي معدتك ما عندي ما نعطيك. بغيتي تحيدي الشك اجي ديري ليها انا هذيك بغيتي زعما كاينه بكانتك صافي. خليت سالي 3 مو ديك الساعات جو في فيغ ان كونترول ونشوفو شنو كاين. دونك هي هذيك رجعت للدار فرحانين مثل بخوتي راه ما عندي حتى شي حاجه، مي بيني وبين راسي سيتي كاينه شي حاجه. انا وهمت راسي ما كاين حتى شي حاجه بوندون 3 موا. سيتي 3 موا اللي تصالحت فيها بيني وبين راسي، بيتو تصالحت فيها مع راسي. 3 موا اللي قديت فيها شحال من حاجه ما كانتش عندي مقاده. 3 موا درت نقطه ورجعت للسطر وتمعنت فريمون في الامور اللي ضراني راه خصني نحيدها من حياتي. تقول هازه خصني نقصو عليا، باسكو كيما واحد السيده تقول ان القرعه ديال اليترو تتهز يترو، تتهز شي يترو ونقطع تتهز يترو. دونك سيتي 3 موا دوزت فيها العيد الصغير، دوزت فيها الكونجي، دوزت فيها العيد الكبير، فرحانه انا وخوتي ودارنا وحبابي وصحابي عادي. مي او ميم طون كان الصيف، كان البحر العمان لي دوش تاع 6 fois par jour. دونك je faisais toujours attention لو سان ديالي. المامون بدات الكحاز بدا يتحرك من بلاصتو بحال تيدخل. بيني وبين راسي تنقول نسالي كونجي، نساوي الاعياد ديالنا والفرحه مع الحباب وهذا، وعاد ديك الساعه اللي دارها ربي راه هي اللي كاين. ايفيكتيفمون كنقرب الكونجي بقات له يمكن شي 3 ولا 4 جور. كنا مشينا شفنا اختي الكبيره وانا ندخل انا وياها للبيت، قلت لها شوفي اختي السان ديالي كيفاش ولا داير، باسكو فريمون لو مامون كحاز من بلاصتو. شفت فيه واحد الشوفه دابا ملي تنفكرها تجيني كان واحد المزيج من الخوف ومن في عينيها. قالت لي اختي غتبقاي بحال هكا. قلت لها لا ما تخلعيش، انا شهر تسعود غيبدا ان شاء الله، وغادي نكون ساليت لي 3 موا اللي كان لي الطبيب، وان شاء الله غادي نبدا ان اوتر كونترول. هي ديك الليله مسكينه حتى هي ما نساتش،
دوات مع راجلها اللي بغيت ناخذ لوكازيون باش نقولوا الله يشافيك والله يشافيك والله يخليك لينا. قال لها انا غنشوف مع الاطباء تا هو دكتور، غنشوف مع الاطباء صحابي يدخلوا من الكونشي ان شاء الله ونرجعوا. دونك لا سيمين الاولى ديال شهر تسعود صافي بدينا تنجريو خدامه اونتر ميديا دو تنهبط عند الاخت ديالي. لي رونديفو اللي خدينا مع الاطباء ديجا ان سونتر دو راديولوجي كان في بن سليمان. كومبارات السيده على كومباري لو رابور مع الكليشي ديجا كاين كيما تنقولوا لاسس في الكليشي باينين وما كاينش الرابور. دونك نتمنى بدا الشك. لا فيزيت اللي درت عند الجينيكو في سوق بن سليمان قال لي عاوتاني في هاد لاماس نتمنى داكشي اللي يكون فراسي ماشي وحده، مي هاد لاماس خصنا نعرفو شنو هي. ديجا غادا تتقال هي دازت كحل ماما، دونك خصنا نعرفو شنو هي. غنديرو بيوبسي اللي افونسي سور كازا اللي تيديرو بحال تيدخلو البرا وتياخدو ماشي تيجرحو تياخدو الطرف، مي تيدخلو البرا تيتصنو دي كاروت بحال طريفه هكا رقاقين. هادشي اللي كان. مشينا تدا ساندي مشيت درت لا بيوبسي غادي ضاحكين انا والاخت ديالي كانت جات منساني غادي عادي واللي دارها ربي هي اللي كاين. مشيت درت لا بيوبسي ساندي. ميركودي عيطوا لي الصباح قالوا لي غادا تجي باش تاخدي ريزولطا. مشيت عادي دخلت لداك لابوغاتوار عطاتني لونفلوب قلت لها خلصت. قلت لها شنو الريزولطا؟ قالت لي ما نعرف. ديجا ديك ما نعرف تبرد لك ما في الركاب. هزيت لونفلوب ديتها لو سونتر باثولوجي. دخلت السيده شافت فيا تشوف حلات يمكن هي عرفات فهمت شنو مكتوب. غادا تدخل للطبيب باش غادي يعمر لي الورقه وعطا للطبيب ديالي. انا بقيت جالسه في صاله طون تنسنى قلت واش ما يدخلش الطبيب؟ قالت لي لا راه غير يعطيك الورقه باش غدير الطبيب ديالك. داكور قال لي مع راسي عاود حلي الورقه وشوفي زعما قراي او موان شنو كاين حيت كاين اون كوبي خلاتها لي. حليت تنقرا كثرت داك لي تيرم ما مفهومينش. تنقرا ديسكريبسيون شنو داروا قطعوا داروا هذا جات الوسط ديال الاناليز تيقولوا شي حاجه تومورال. هذا قلت يمكن حيت تيقلبوا واش كاين تومور وما كايناش، المهم نوهم راسي بشي حاجه. مي لا كونكلوزيون كتبين فيها كارسينوم انفiltrant grade 2. انا بور موا يا اما كونسير سميتو يا اما سميتو تومور. كارسينوم ما عنديش في القاموس. عيطات لي اختي قالت لي شنو كاين؟ قلت لها راه باقي تنتسنى الطبيب على اساس غندخل عنده. صورت ليها هذا صرت على واتساب. عيطات لي قالت لي اونتر طون شديت انا ديك لا فراز لا كونكلوزيون طبيتها لجوجل. كيف طبيتها لجوجل يطلع لي كونسير كاد 2 وها هما لي زيتاب اللي غادي ندوز منهم في العلاج A B C D etc. صافي بيني وبينكم حسيت بحال نبرد ونزل عليا، بحال جيتي بريباري 3 موا افون. صافي قلت هادشي اللي عطا الله. عيطات لي ما سور باسكو كانت كارسينوم انفiltrant grade 2 اي لا دوزيام فراز ابسونس شي حاجه فاسكولار ما بقيتش عاقله على بالضبط. المهم ابسونس مي تقول لي راه ما فيك والو، قال لك ابسونس. قلت لها لا ولكن راه كاينه كارسينوم انفiltrant راه هي كونسير. صافي قطعت ما عاوداش تدوز معايا. عيطات لي ما سور اللي معايا في نفس المدينه
قالت لي اندرا شنو؟ قلت لها كونسير غراد 2. قالت لي والحمد لله. قلت لها الحمد لله. انا بور مو راه سمعتني شنو قلت لها وقلت الحمد لله. حيدات عليا نص ديال الهم اللي لقيت هازه على قلبي. كيفاش غنقولها لخواتاتي؟ كيفاش غنقولها لوالدي؟ كيفاش غنقولها لحبابي؟ كيفاش غتقولها تبقى هازله الهم؟ هي سي افيغي ما سمعتنيش شنو قلت لها، ولا كانت تتسناني نقول لها شي حاجه اخرى وقالت الحمد لله. هي هذيك عيطات لي راسك حتى عطاتني الوضوء باش نبدا. قالت لي تبدا القلب ديالك سلامه. خرج من داك لابوغاتوار والله ما نكذب عليكم وتنقولها وباقا ديما تنقولها. تيبان لي لون في السماء بحال جا شي حد وحيدو. الالوان ما بقاوش عندي هما هذوك. تنشوف بحال نازله قبابه، بحال السماء نازله قريبه ليا راسها. غير غادي على رجلي غادي وراسي مرفوع. كيفاش غنقولها؟ كيفاش غنعيش؟ كيفاش هادشي اللي بقى لي واش غنعيش؟ كونسيري فين غنموت؟ هادشي اللي تيطيح لك على راسك. وهمي النور والخير كيفاش غنقولها. ركبت في طاكسي ماشي هو الطاكسي. المهم عيط لونامي صيفط ليها عائلتها اطباء وهذا. دونك صيفط ليها اون فوتو ديال الغابور. عيطات لي قالت لي فينك دابا خصك. سيتي كان ديك الساعات شي 18 يعني 6 العشيه. دابا خصك شي طبيب ليا ما نلحقش. انا في كازا والطبيب ديالي في مدينه اخرى ما نلحقش. دابا دونك غير هذيك دابا صافي اللي عطا. رجعت للدار. حاولت نشرح لخوتي لا سيتوياسيون اكطويل. هادشي اللي عطا الله، وعلى اساس لا قلت لي غادي نمشي نشوف الطبيب ديالي. effectivement لو لوندومان مشينا انا وخواتاتي. شاف الغابور قال لي يمكن الجمله اللي تيقول تتكلم ديما ان الواحد خصو يامن بقضاء الله وهادشي اللي قطع علينا الله، والعلاج راه كاين. هو تيقول هبطوا الدموع لراسهم. من الكلمه اللي شويه رجعتني شويه للصبر، قال لي دابا اون دو باسي على لاكسيون. سي فري عطا الله عطاه، مي خصنا نسلحو. كيف قال لي هكا قلت له عافاك عطيني ورقه وستيلو. هو تيملي لي شنو غادي نديرو. انا تنقيد لي راديو لي زاناليز اللي خصنا نديروهم pour passer à l'action. C'était un jeudi, je crois jeudi c'était le 19. Il a كان باقي عندي mon mémoire. وكان le samedi ça allait être mon anniversaire le 21. Donc vraiment بديت عامي مسلحه الاناني اللي خص الواحد يتسلح له بالشجاعه وبالصبر وبالايمان. ما نطولش عليكم بزاف في هذا الفيديو. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنشرح لكم تفاصيل لي زاناليز اللي طلبوا لي نديرهم ولي راديو وكيفاش اختاريت الطبيب المعالج، حيت هذه النقطه مهمه بزاف. وقبل ما نختم الفيديو اليوم بغيت نقول لكم على الاغلاط اللي درتهم انا في هذه المرحله، ويا ربي يا ربي يا ربي ناس اخرين ما يديروهمش. اول حاجه شكيتي في شي حاجه ديك الساعه تمشي للطبيب. ما
ما تبقاش توهم راسك ولا حقه فلانه دارت غير بوماد ولا حقه فلانه ما كان فيها والو ولا نو. شكيتي في راسك، كاين واحد السيد سميتو الطبيب سي عند ان جينيراليست وراه هو غادي اورينتيك. ثاني حاجه ما ارتحيتيش للطبيب بدلو، باسكو الغلط اللي درت انا في الاول، انا فريمون الميدسان الاولاني ما كنتش مرتاحه ليها من النهار الاول وبقيت مغمضه عينيا وكملت. دونك ما ارتحيتيش للطبيب، عطا الله الاطباء. والواحد يسول على السمعه ديال تبارك الله. كاينين اطباء تبارك الله وصل عليهم اللي عارفين الشيء يديروا. اللهم الواحد يسول على السمعه ديال الطبيب وعلى الكفاءه ديالته. قبل ما نقول لكم بسلامه، تنطلب منكم كاملين تهزوا كفوفكم وندعوا مع كل واحد مريض، كل واحد يتحرك، كل واحد عنده مريض، نعاونوا بهذا الدعاء هذا. اللهم يا رب الناس يذهب الباس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا رب توصل هذا الدواء لكل واحد يتألم في بلاصتو، يا رب شافي انت الشافي. ما سخيتش بكم كالعاده، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قريب باش نتكلموا بالتفاصيل على لي زاناليز وكيفاش علمتها للاحبه والاصحاب وكيفاش تجاوزت هذه المرحله. شكرا والى اللقاء.